السلام عليكم، ان شاء الله كامل راكم بخير. مرحبا بكم معنا اليوم في نوفال فيديو. اليوم حندير لكم غوسيت تاع الكاناج بشوكولا بلون، باسكو لا ديرنيير فوا ما كاين شحال من وحده قالت لي ما فهموش تري بيان. هي سهله. انا راني حندير كونتيتي تاع شوكولا بلون، ونكون سخنت لا كريم فريش ديالي من قبل، ونحطها دوب ونخلطها، وهذه هي. ونحطها من بعد في الفريجيدار، ونعاود نطلعها نونطيها بالباتور ديالي. وإلا ما دابتش كامل نقدروا نزيدو نحطوها في بان ماغي باش تذوب كامل. انا هكا دوك نحطها في بان ماغي باش تكمل الذوب. هنا راني زدت درتها في بان ماغي، شوفوا ذابت كامل. دوكا نخليها تبرد، نغطيها بالفيلم اليمونتير او كونتاكت، حب يقول نهبط كامل الفيلم اليمونتير على لا غاناش ديالنا، ونخليها تريح في الفريجيدار. كي نسحقوها نجبدوها. دوكا ندير لكم المولي كيك. هدايا المولي كيك هذا اللي نستعملوه ان جينيرال في لي كيك ديالنا، اللي درتها لا ديرنيير فوا تاني تقدروا تستعملوها. هذه تاني تجي خفيفه. لا كونتيتي هذه اللي راني حنديرها لكم، قلت لكم لا كونتيتي هذه اللي راني حنديرها لكم تقدر تجي مول تاع 20 سنتيمتر 22. وانتوما كي ديروا الكيك ديالكم ديروا دو فوا هذاك الكيك، بلوتو يعني ديروا هاد لا كونتيتي دو فوا، يعني طيبوا الكيك دو فوا. انا عندي هذاك المول تاع لا ديرنيير فوا مازال ما جبتوش، دوك نوريه لكم. دونك انايا في هاد لا كونتيتي هي تجي فيها ان ساشي دو ليفور كومبلي. انا مانيش حندير ساشي كومبلي باش تجي قيس المول ديالي، حندير نص ساشي ليفور. دوك نوريكم المول ونوريكم لي زيتاب. لهنا هاي بردت لا غاناش ديالنا، نوريكم كيفاش نغطيه. كو سا سوا غاناش ولا لي كريم ديالكم لازم تغطوهم هكا او كونتاكت باش ما ديرش هذيك لاكوش شغل القشره فوقها. ها شوفوا، ونخليها تبرد فريجيدار. كي نسحقها نجبدها ونمونطيها بالباتور، نطلعها بالباتور. دوكا نبدا ندير المول كيك ديالنا. نسحق 3 بيضات تكونوا خرجتوهم من قبل. هنا انا قلت لكم هاد لي ميزور تاع كيك. المول يكون 15 سنتيمتر. شوفوا انا المول ديالي كي قاسهولي كان واقيل 12 سنتيمتر ولا. دونك انايا باش ما تطلعليش بزاف ندير نص باكي ليفور. وفي لا باغ دانفو ان شاء الله دوك ندير لكم لي ميزور تاع كاع لي مول تاع 20 25 و تاع 15 على حساب لو مول. ديروا لي ميزور تاع لي زانغريديون ديالكم. انا دوكا لهنايا نزيد السكر مع البيض ونطلعوه حتى تولي يدوبلا الفوليوم، يضاعف الحجم تاع الخليط ديالنا. لهنا راني طلعتها او ضاعف الحجم تاع الخليط ديالنا. دوكا نزيد المواد الجافه، الفارينه ولا ليفور ولا فاني. نضيفو بشويه، نقسموها على 3 فوا على 3 مرات.
نكمل لا كونتيتي ديالنا. هذه هي قلت لكم لا روسيت تاع مولي كيك اللي درتها لا ديرنيير فوا جينواز، بصح خرجت لي الكيك هايل وجات بنينه وخفيفه. بصح دو بريفيرونس ديروا هذه تجي اخف واحسن. دوكا كي نكمل نطم هذه العجينه كامله، نطلع لا كريم فريش ديالنا ونزيدها لهذا الميلانج. دوكا هي لا كريم فريش ديالنا خليتها بردت، خليتها قبل ما نستعملها 10 مينوت هكذاك في الكونجيلاتور باش تطلع لي مليح. دوكا نطلعها. راني كملت طلعت لا كريم فريش. دوكا نزيد لا كريم فريش الميلونج ديالنا اللي خلطناه من قبل. نزيدو بشويه يجي بزاف هايل وبزاف خفيف. نقسموه ونزيدوه بشويه ماشي على ضربه باش تقدروا باش يدخل مليح في الميلونج ديالنا. شوفوا كيفاش راني نخلط من الفوق من التحت للفوق. نزيد نكمل واش بقى لي. قلت لكم هذه هي الوصفه تاع مولي كيك. وندير لكم في لا بار دانفو في صندوق الوصف ندير لكم لي ميزور تاع على حساب شاك مول، ميم لي تحب دير بياس مونتي ولا. وان شاء الله في لي فيديو الجايين ندير لكم اون فيديو تاع اون بياس مونتي نغطيها بلا باتا سكر. انا دوكا راني ندير لكم لي لاير كيك. دوكا راني نديرو بشوكولا بلون. والايامات الجايين ان شاء الله لي فيديو الجايين ندير لكم بلا باتا سكر، ندير لكم بشويه باش ميم هادو تقدروا تخدموهم يجوكم ساهلين، باسكو لاير كيك ساهل بارابور للكيك ديزاين. خلاص راني كملت. دوكا نوجد المول ديالي ونحطوه فيه. هنايا المول ديالي درت له الزيت كيما قلت لكم ولا فارين. كي يكون فانيل كيك ديروا له لا فارين، كي يكون شوكو ديروا له كاكاو وتحطوه تدوروه عليها. شوفوا كيفاش يجيكم. دوكا انا الميلونج ديالي على حسب الشوفه يجي قيس يجي اكثر من هذا المول. انا ندير ميم با من نعمروش حتى للفوق وخلاص. اللي يبقى نديرهم شغل لي كاب كيك باسكو نسحقهم من بعد. بسم الله. خلاص شوفوا كيفاش عمرتو، ما عمرتوش حتى للفوق.
دوكا بونتور دون ولا هذاك تاع لي بروشات ندورها هكذا. نخليه يطيب. هنايا راهو طاب. راني جبدتو وشنو لا بروميير فوا كي جبدتو كان مازال ما طابش باسكو كي دخلت الموس قعد هذاك مشمخ، دونك عاودت دخلته وجبدت. هنا راني قسمتهم دي رونديل. دوكا لي ما يستعملهمش يخبيهم في الاليمونتير يديرهم فريجيدار الوقت اللي يستعملهم نهار من بعد ولا يومين. دوكا انا دوك نستعملهم ودوك نحط لكم في لاباغ دانفو في صندوق الوصف المقادير تاع ليمون الاخرين. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. اللي مازال ما ابونيوش عندي مرحبا بكم، ابونيو وبارطاجيو مع حباباتكم اللي تعرفوهم.